لا مبرر لحلولك الطاغي الآن، ولا شيء يفسر اختناقي شوقا إليك، ولا لغة تصف اندفاع الدمع حنينا لوجودك. لا مبرر لهروبي من غرفتي وبحثي عنك هنا وهناك، تماما كطفلة تائهة. لا مبرر لوجعي وتتابع أناتي وتشبثي بك وتعلق الساذج بطيفك. لا مبرر لشيء ولا معنى لأي شيء عندما نصل لذات النتيجة، وتحملنا استنتاجاتنا لنفس البداية التي ما عرفنا لها نهاية بعد. ما المبرر لوجودك الآن أيضا؟ ولماذا أجدك طيفا حزينا حيث تركتك؟ لماذا تصر على العودة بالرغم من تتابع الغياب، وتصر على التعلق بروحي بالرغم من قسوة قرار الرحيل؟ ما الغرض من وجودنا سويا وكل ما حولنا يعيد طقوس فراقنا؟ إلى أين أرجوك أخبرني؟ ما النهاية لبداية لا شكل لها؟ كيف سيموت طريقا لا يعرف بعد كيف ولد؟ وكيف ستذبل أوراق لا تتذكر من أي غصن سقطت؟ وكيف ستجف دموع لا تعرف لماذا انهمرت؟ كيف أنساك؟ كيف أنساك وأنا لا أعرف منذ عرفتك إلا أن أهواك؟ وما تعلمت منذ تعلمت حبك إلا أن أتمادى عشقا وأزداد جنونا فيك؟ كيف أنساك وأنت تسكنني، تعيش معي تفاصيل حياتي، تأخذ من يومي كل يوم ومن ساعاتي كل دقائقها، تحتل المركز الأول في قائمة الحاضرين في سجل لا يعرف سواك؟ أراك في ابتساماتي، في دمعي وفي وجعي منك ومن سواك. أشعر بدفء حلولك وبرد الدنيا حولي يقتات على ضعفي. ما المبرر لوجودي هنا الآن؟ ما المبرر لدمعة حارة انحدرت على غفلة مني لتذكرني بك؟ لماذا أنت من بين رجال الأرض يكسرني غيابك ويقتلني الحنين لوجودك؟ لماذا لا أتعلق بوطن آخر سواك؟ وطن لا يرحل عن أهله ولا يورث الغربة لأحبابه، وطن لا يطعمني الوجع لقيمات الخبز ويسقيني الهم رشفة ماء، وطنا لا يتركني أبحث عنه وهو معي ويبحث عني وأنا معه، وطنا يعرف الاستقرار ويؤمن بالثبات ويكره الرحيل، وطنا يفتح ذراعيه لبؤسي ويلملم ما تبعثر من انكسارات نفسي. ما المبرر لكل ما كتبته سابقا؟ وما معنى وجود حرفي هنا؟ ولماذا أستمر في تعرية إحساسي كلمة تلو الأخرى؟ لا مبرر ولا معنى لأي شيء، فكل ما نبحث عن معناه يموت إحساسنا به، وما نتركه بلا معنى وبلا شكل وبلا بداية يرتفع رصيد إحساسنا بوجوده. غرباء وبؤساء نحن، غرباء وبؤساء نحن، نقتات على فتات الوهم ونترك ولائم الحقيقة.